السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم اخوكم ريفن. اليوم جايب لكم gameplay ويا اثنين من اخواني المتابعين، رضا ومصطفى. ال gameplay جدا حلو، النهاية جدا حلوة، كان اكو تكتيك و call out وتحشيش بنفس الوقت داخل ال game، يعني 100/100. لا تنسون تتابعون المقطع كامل. نزلت ال gameplay طبعا بدون تقطيع، يمكن قطعت مرة او مرتين فد شي بسيط بالفيديو حتى لا يصير ملل، والباقي ال game كامل ويا الكلام ويا الكلات، وان شاء الله يعجبكم. ومثل ما تشوفون شباب، حاليا دا استخدم ال mouse وال keyboard بعد استخدامي لل controller لفترة وجيزة. التجربتين صراحة رائعة وما حسيت انه تجربة بيهن سيئة، لكن اكو ايجابيات واكو سلبيات. يعني من ناحية ال controller وال mouse وال keyboard تلقى هنا فد شغلة زينة، لكن بالتحكم الثاني تلقاه أسوأ، والعكس تماما. يعني فنقدر نقول انه اكو توازن بين الاثنين، وكل جهاز او كل اداة الها استحقاقها. ومع ذلك يا شباب، انا ما اريد اطول عليكم، ان شاء الله تتونسون بال game، ولا تنسون ال like وال subscribe. مع السلامة. ما شاء الله على الوحش اللي طلع. Marking the rest of that squad on the attack map. Get hunting. هذاك واحد بعد بصفك قريب، هذا لو بالسما لو بالبيت. فوق. فوق بعده علي يا عوفه. دمجنا فوق. دمجته. هذا راح يتعبنا، بس دواء يمي. Enemy counter UAV inbound. صاحبه جه broken knock. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Enemy UAV overhead. على فوق. ما اعرف هذا. على فوق. ها طار. ماكو احد. طفر طفر بهاي حبل. حروح البيت كبير. انا خليته اني. عبالي هو والله. شو Hostile UAV in the area. خيم قصف مليانة قصف. لا فينا وقت. وين؟ انت وين رحت؟ بال factory. broken واحد. عبالي يروح Enemy factory. deployed an advanced UAV. إذا دمجته. Sorry لل sniper. Enemy UAV is online. هذا خبلني ابو ال sniper. Mates back on station. Good work. ماكو. وينه؟ ما وينه؟ دا يبين بهاي الخيمة كان هو. Your squad's in the safe zone. You've got gas moving. هذا واحد. CC الأول ورا. اعطيتك mark عليه، broken. جوان راح هذا. Get down. Marking the rest of them. وراي بالبيت الاحمر واحد. هاي شنو هاي؟ هاي شنو؟ واحد Enemies بالسما. are dropping into the area. وين جاي؟ Watch the skies. Good kill. راح Marking the اودعه. rest of that squad on your tac map. Get hunting. Marked remaining operators from that squad. وين نروح؟ Hunt them down. اشتري لكم لودي ماشي؟ يلا. 10,000 هو؟ لا 12 ونص. يعني طبقتين بيض. 10,000 مالتي. Drops on the way. ها شنو اكو sniper CC؟ طلع له broken طلقة. وراح يشوف لودي، راح يدود، راح يظل يرميه. هلا اخذ له الكار الساعة لما اللعب. هذا واحد جوا هنا. وين؟ You've got a loadout drop inbound. لا تعوف هذا، هذا قتله حلال ببلاش. In the area. وينه؟ واحد knock. هذا. اوه هذا. عليك. Broken؟ لا تسوي 360 عليه. We've located the rest of لا. التسوي. آسف والله. لا بالعكس معود ايش بيك؟ هي اصلا ما جت، aim ي ضاع. the overhead. وين ال 360 اني؟ Keep up the good work. يلا نطير على CC تريد؟ منان؟ يلا. يلا بالصوف ويانا. مياو مياو. حنزل السطح رضا. وياك. ذول هنا جوا يمكن على السفينة راحوا بشوا. Moving this way. واحد سما هنا. على هنا. اثنين اثنين. ها، نزلوا على ال loot مالتهم، راح يصعدون منا، بس شلون تريد بكيفك. Broken. Enemy marked. سويت mark عليه. مشيت. رضا، انت وين رحت؟ على هل السفينه؟ احنا نحكي على غيرهم. هاي اثنين راحوا. صفي. Tossing stun. اجيك اجيك. مصطفى، واحد قبالي كان، ادري وين صار، وين صار هذا؟ خلينا نسحب، مكاننا غلط open، خلينا نسحب من هنا نجيهم. Enemy soldier incoming. البيت اللي قبالي. Look out. ماكو سو مشكلة. عليه. فسوا في كل مكان، كنا صراحة بلعنا شوية، بس ماكو مشكلة، ماكو مشكلة، نطلع من هنا، نطلع سلامة. عبرت، انا عبرت. صعدت فوقاني. واحد broken و ابو الصوف، اني وياك ابو الصوف، ابو الصوف، اني وياك. أربع شنو؟ Operators from that squad. Hunt ابو الصوف، ما اخلي احد يكتلك ابو الصوف. Team wipe. الله عليك. كان غير team جوي. هذا knock جوا. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest. واحد بعيد هنا. Careful. Got some loot here. بالبيوت الاخيره. وين راح هذا؟ ذاك واحد كان يمي. Enemy visual. واحد مناره، ما لحقت له. Hostile UAV in the area. وينه وينه؟ لك ابو الصوف، ما عاش قلت لك ابو الصوف، لك شلون كنت الا فنشك كريستيانو رونالدو. Kill. Marking the rest of that Okay, well squad on done. your tac map. Get hunting. Your squad mate is Music, redeploying. Well done. سقف. إيه. هذا ال loot الجوا ترى ينزلون عليه، يعني خلي ببالك، الا اذا يعني اصلا ما بقى احد هنا. Fire sale is active. وين تريدون تبشون؟ CC؟ انا اقول أوه. Enemy UAV is لا. online. على بيت الحجيه؟ Headquarters قصدي، ايه. بيت الحجيه عمي الغالي هذا. اشتري لي شو اسمه UAV ات. اصبر، جماعه موجودين حبيبي، اصبر لنا. واحد knock. انزل جو، team wipe سريع، okay. The rest of them. والله جفلني، اقسم بالله. شو تريدون ب 39؟ ريزو، UAV ات، حدد طلبك. اشتري لك Get ready. Specialist. Resurgence window. بدعتمكم بس اصبروا يا اخي، بدعتمكم بس اصبروا. Be advised, يا الله، 4 4 33 شنو؟ خويا، يرمون علي بالجو. You're losing ground. Move it. اقدر اشتري واحد بيكم لو لا؟ ما اقدر. بعد. ما اقدر. هوسه اخويا، هوسه. ناطر. اذا جمعت فلوس. سله سله تعبانه والله شباب. Okay، هذا ال game مو انا اقول لك، هاي ودعنا، شفت الثقل عندي؟ عاد نحاول. Enemy advanced UAV is speed up. active. Advanced UA شنو V. تشتري؟ لا، ها هي ما نشتري، ما تقول لي منها غير. There's an increased payout for this job. Be sure to collect. مصطفى، لازم اجمع له بعد. انا راح اشتري، انا راح اشتري. تقدر؟ راح اشتري. ما يحتاج، ما يحتاج، انا ما فيكم، ما فيكم. لا اخوي، شنو ما تفيدنا؟ ما تقول لي شنو وجودك هو كافي. غير. Head to the safe zone. Gas is inbound. هم fight طابين بيناتهم، تدري رضا؟ هذا واحد. لا تبك، لا. هاي مال zone رضا، شو تسوي؟ هاي احسن. اصبر اصبر، خلي شيلداتك. بعدهم فوق مو؟ يا الله. هذا واحد يا اخي، ما كي شيء. Zone ورانا رضا، رضا رضا، ال zone يمنا، هم راح ينزلون. ناخذ ال game، ناخذ اذا ما متت. لا والله. لا يا الله، ما لازمني هذا، ما اقدر اطلع. Resurgence has been deactivated. واحد knock. لو رايح ال zone خرب حظي. ايش قلت لك تستعجل؟ حلوه. 1 في 1. اشترى جماعتي يا 1 في 1. الحيوان. Enemies are dropping into the روح. area. بطل، هي هي، والله بطل. There's an increased payout for this job. Be sure to collect. عيونك. الله عليك. عيونك يا عم مصطفى. بطل بطل. يلا GG، قلنا لكم لازم ناخذ 3 game على التوالي، ما بيها مجال.